السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل تعليمنا على الباوربوينت. والنهاردة هنتعلم ازاي ملف نربط ما بين البيانات في ملف الاكسل وشريحة او العرض التقديمي في الباوربوينت. احنا عندنا ادي جدول في ملف الاكسل. هنيجي بس عند الجدول كده وكوبي، رايت كليك وكوبي او نسخ، ونروح على الباوربوينت. وفي هناك على الشمال خالص، في هنا في الهوم هتلاقي عند البيست في بيست سبيشال. هيفتح لنا النافذه دي. هتلاقي في هنا بيست لينك مايكروسوفت اكسل ورك شيت. هنضغط هنا ونقول اوكي. هيفتح لنا هنا البيانات بتاعه الاكسل شيت. بقى في هنا ربط او لينك ما بين الاثنين، بحيث احنا لو فتحنا الاثنين كده مثلا، ادي الاكسل وادي الباوربوينت، لو جينا هنا غيرنا في اي بيانات موجوده، مثلا هنا ال8 دي نخليها 18، هتتغير على طول في الجدول اللي احنا حاطينه في الباوربوينت. ولو جينا افترضنا مثلا ان الجدول كله غيرنا الديزاين بتاعه، لو جينا كده مثلا وقلنا نختار ستايل تاني من الستايلز اللي موجوده ديت، مثلا دوت، اول ما تضغط عليه هتلاقي الستايل اتغير. ولو انت غيرت مثلا الخلفيه، خليتها مثلا بلون مختلف، هتلاقيها اتغير على طول. بقى في لينك على طول، اي حاجه تشتغل على في الجدول دوت اللي هو جوه الاكسل، اي بيانات تغيرها او اي ديزاين اللي هو تصميم في الجدول هيتغير بصفه تلقائيه في الباوربوينت. طب لو احنا كمان جينا في الاكسل هنا عايزين نربط ما بين اللي هو الرسم البياني او الشارت وما بين الباوربوينت، لو ضغطنا كده ودخلنا جينا عند انسيرت وعملنا رسم بياني تشارت كده مثلا، ادي الرسم البياني اللي موجود. الرسم البياني ده هنضغط عليه ونقول كوبي او نسخ، ونروح على الباوربوينت ونيجي هنا عند بيست. برضو هتلاقي في هنا اختيارات موجودة. ده يوز ديستنيشن، يعني خد اللي هو السيمز واللي هو الديزاين والتصميم من المكان اللي احنا نحط فيه، او تحتفظ من السورس، من السورس اللي احنا جايبين منه. هنختار مثلا دوت. ادي الرسم البياني اللي موجود. الرسم البياني ده برضو بقى فيه ربط او لينك بينه وما بين الاكسل. هنيجي نفتح ادي الاكسل. لو دخلنا هنا كده على الاكسل هنغير مثلا اي بيانات موجوده هنا. ال11 دي نخليها مثلا 40 عند الاوتوكاد، هيتغير على طول. ادي الاوتوكاد اتغيرت بصفه تلقائيه. مثلا افترضنا الاكسس هنا، هنيجي نغير على القيمه عند الاكسس، بدل مثلا ما 12 تبقى 80، هتتغير بطريقه تلقائيه في الباوربوينت. ولو برضو انت هتيجي تغير بدل مثلا هنا الاكسل دي، هنيجي نغيرها لحاجه تانية، مثلا نقول وورد، هتلاقيه بصفه تلقائيه اتغير هنا في الرسم البياني اهو. لو احنا كبرناه شويه كده، ادي متغير الوورد هنا، بقى هنا وورد وهنا وورد كمان زي ما احنا عاملين في الجدول. وبكده احنا نقدر نربط ما بين البيانات اللي في الاكسل او الرسم البياني في الاكسل في العرض التقديم بتاعنا، بحيث ان هو بدل ما كل شويه ناخد كوبي وبيست يتغير بطريقه تلقائيه، مسافه ما احنا بنغير البيانات يتغير على طول في الباوربوينت. ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، ولو مش مشتركين اشتركوا عشان يجيلكم كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.